يا صباح الورد والنور والفرح والسرور والطاقة الإيجابية. الطاقة الإيجابية يعني العطور. في ذمتكم في شيء يجيب طاقة إيجابية مثل العطور؟ عاد لما تكون عطوراتي أنا. هذا البارحة اكتسح بوتيكات، اكتسح اكتساح، لأنه يمكن يحتوي، قلت أنا أنه يحتوي على powder ومسك، فأعتقد عشان كذا هو اليوم متصدر ولا تكلمونه. L'Amour من Queen Collection، سويته حق رمضان. طبعا هو مش رشوش، طبعا هم مش رشوش، هو light fragrance، يعني هو عطور وفي نفس الوقت تقدرون تستخدمونها. اقول لكم انا كيف استخدمها. انا استخدمها على عباياتي، على هدومي، استخدمها في ملاحفي، في فودي، في شراشفي، للبيت، استخدمها للبيت. هذا العود العظيم اللي أنا حطيته الحين قاعدة أشتغل عليه، تخيلوا بالعنبر، عليه pure عنبر، شوفوا. وهذا من التشكيلات أو العطور اللي عشقته. اليوم بخرنا سويتي. طبعا أنا ساكنة في النرسس، في نارسس هوتيل، أخذ لي تقريبا 3 شهور هني، مرتاحة، أحس إني في بيتنا، أحس إني في أبو ظبي. أوريكم على رشوشي الثاني اللي هو love you، وأنا I love you، وأنا أحبكم وايد، من Queen Collection. طبعا هو من leather، وفي شوي ورد طايفي، وفي بعد عطور فرنسية. عملنا هالتشكيلة علشان ما يبين وايد وايد ثقيل، يبين وايد بارد. هاي من العطور اللي أنصحكم فيها. وشوفوا 200 ملي، يعني حجمها شوفوا شوفوا ال design، شوفوا كل شيء. اخترت لكم L'Amour و Love You حق رمضان، وحق اللي عندها مثلا سهرة. هالأيام في وايد ما شاء الله عزايم وزواجات، راح تشكروني. وريحته تكوفخ في البيت، يا زين ريحته. هذا اللي يقول تعال نعوف. تعرفون أنا مزاجي في العطور عالي جدا، عشان كذا أختار أسوي لكم أشياء وبتشكروني عليها. أنا متأكدة اللي أخذت منه بترجع تاخذ مرة ثانية، سواء L'Amour أو Love You. بس اللي يحب المسك وال powder يركض على L'Amour، يركض ركيض. تعرفون الشيء الحلو واللي خلاني أتحمس وايد إني بسرعة أنزل عطور الحين، إنه حتى التوصيل للخليج صار free، which is تاخذون العطر بسعره ومن غير ما تدفعون التوصيل، وضامنين إن التوصيل بيجيكم سريع. ما شاء الله أمس كان التوصيل اليوم الصبح شيء عظيم، وايد استانست، وايد استانست. أنا مش مستانسة عشان العطور بس، أنا مستانسة عشان ثقتكم فيني، إني لما أنزل شيء ما تترددون تاخذونه. شكرا لكم. كيف شفتوني أمس في آيدل وال jewelry dress، واليوم احنا مسويين لكم التاج ال crown Queen Collection.